السلام عليكم سيدنا، سيد رياض. مولاي، ذني العنابر، هاي الطيرة اللي طايرة بجناحها، وقلنا باتت ويبست عندي العام ونزلت بالليل. موجودة الفيديوهات على اليوتيوب وحتى على الصفحة مالتي انا منزلهن. وهذا الفحل هذا شوي متلك. سيدنا، ذني بالنسبة للعنابر، ذني الفحل هذا اخوه ميبس اللي حكينا بيه بالتليفون. تك العنبر اللي فات هذا الشهر الخامس هم ميبس، يعني ما طار تك من عندهن ذا ميبس عندي. ذني امينات 100%. هذا المسكي اللي قلت لك للطيرة اللي يمك، هذا ابن عمها يصير. هذا كلش تحتفظ به، ما عندي باقيات من عنده بيني ما بين الله، بس ابوه وعمه الكبار، الفحل الكبار اشتغل بهم. وهذا هسه راح احوله يمك، يعني ما بقى من عندهن ابد. انه شويه شو ما اعرف بدني ينقرضن يعني. شوف شلون هذا، وذني بهن جنح يموت هذا المساك. والرماديات عندك هاي الطيرة الداكنة شوي، شوف رقبتها البنفسجية، هاي بديتها من وقت، يعني ان شاء الله 10 ايام 15 يوم، ان شاء الله 15 يوم بالميت تبتر. وهذا فحلها راح يذبل لك هم هيجي فاتحات بيض، هم داكنات هالشكل لونين يذبل لك. لان طيور يتجاوبون وطيور حلوه ورحامهم قوي حلو، وان شاء الله احنا ما نقصر وياك باللي نقدر لسيدنا، وان شاء الله يبيضنا وجوهنا لاني قدامك تذكرنا بالخير. حياك الله ابو هاشم.